مرحبا جميعا، معكم ابراهيم من قناة مستر سلاش، واليوم رجعت لكم مع ابراهيم في server سوري كرافت. يا كيفك يا ابراهيم؟ مليح الحمد لله. يلا خلينا نرجع مثل ما كان. طبعا اليوم رح نبني البيت الاسطوري، ومعي سيف فيني اخبطه لابراهيم مثل هالخبطة. اصحى تضرب ويحترق. يلا تعال نام يا ابراهيم. ماي ماي، انا نايم وابراهيم بعد فايق. شلون كيف يجي زومبي؟ شلون كيف نايم وطاير في الهواء؟ انت النايم وطاير في الهواء. يلا اليوم رح نبني البيت وجهزنا الموارد. طبعا تعال شوفوا الموارد، هاي هن الموارد. طبعا خد نص وانا حاخد شو ما بيطلع معي خد، وشو ما بيطلع معي خد. على فكرة انت ما بتخليني اخذ شي. انت لحق حالك، في 100 غرض بالصندوق. هاي يلا ناخدها. كل شي كل شي، ما تخلي شي ما تاخده، كله رح نحتاجه مشان ما نروح ونرجع. وال crafting. يلا رجع الأربع، دقت عينك عليها. يلا زين، يلا قوم نروح على المنطقة اللي فضيناها. طبعا ولو اورجيكم شغلة بالمخزن تبعي. ابراهيم روح انت ما دخلك. شوفوا لا تقولي game mode، انا والله ما بستخدم game mode، بس مشان ابراهيم ما يسرقني، مع اني كنت لازم ما اقول له وين المخزن، بس قلت له، بس راح يسرقني اولتها واخرتها. بس اذا سرقني بيعرف هو شو نصيبه، مو يا ابراهيم؟ ولا انت شبك ما قلت مقدمتك ولا شي، ولا سلمت على متابعينا. مدام قلت المقدمة. معلش ما بأثر. لوين رايح؟ لك تعال هون. لا تضرب. حاول حاول صيدني. لك لا تضرب. ما متت؟ انت سريع الموت على فكرة. تعال خد اغراضك بسرعة. بدي ابرك. يلا ما بيأثر. طبعا رح نسوي الامور ونرجع لكم. Back يا شباب. Back. رجعت. اي اسف يا ابراهيم، اسف اسف اسف، راح تموت، اسف. اهرب اهرب، انا ما دخلني. ايه طبعا خلصنا بناء البيت وكان صعب. ارجيهم من البيت كيف صار. طبعا البيت عفشيكة لانه ابو بلوكتين بس. بس شو بدنا نسوي، بنظبطه خلف الكواليس. طبعا نحن وهذا الخروف سعيد بحياته وقتلنا لانه ابراهيم اعطانا 3 لحم. سيك ابراهيم، ايوه لانك فقير وحياتك صعبة. ما بدي شفاعتك. ما علي ما علي، ما بدي ما بدي تبوسني. تاخدن ولا ما بتاخدن؟ تاخدن ولا ما بتاخدن؟ تاخدن اللي بتاخدن ولا لا؟ باخدن. تاخدن؟ ايه فكري مشان ما اصير. ها هن معي. ايه فكري مشان ما تاكل. انا صرت اهددها، اللي عاجبه عاجبه واللي ما عاجبه كيف عاد. اصحى تضرب. شاهد على روحك، شاهد على روحك. ما بدي، خليني اعيش. معك البان، انا نازل لك، انا جاي لك تحت المي بعراكة. عم تخبط معك مساحة تخبط قد ما بدك. ايه انا هون جاي قدامك، قد ما بدك اخبط، حتى اذا بدك بالسيف شو ما بدك. تعال اطلع لفوق، لتقاتل فوق. انا بدي اتقاتل في المي لان دروعك اقوى من دروعي. ما راح اخبطك، بس اخبطني. ما راح تخبطني بس اخبطك. كيف زبطت معك؟ بالسيف اذا بدك كمان. انا رايحة شو رأيك نأرجيهم ال spawner؟ اي والله. شو رح نروح للسبونر ونرجع لكم. back، رجعنا لكم بعد ما وصلنا ال spawner. back. طبعا وهي ابراهيم تحت عم يقتلهم، انا عم خليهم يسكنوا، ابراهيم عم يقتلهم. طبعا راح يعطيني اجابتي واحد دايما، بس يلا بعدين. مو؟ ان شاء الله ان شاء الله بس ان شاء يصير الله. بس يصير عندي. يلا بكفيك XP، اطلع لفوق. بعد ما صار معي XP كتير. دولي ما برسبنو على فكرة. خلصوا؟ ايه. يلا عم ينزلوا هن. الطريق كتير طويل. نزل لي واحد مدرع. وانا راح ينزلوا لك، حاطيننا نحن normal. طبعا رح نقتل شوي ونرجع لكم بعد ما نوصل على البيت. جينا back. back. ايه back، ايه والله back. لا والله انا بعدني ما فاتح back. رجعت لكم. ويلا يا ابراهيم، ما بدنا نروح نصيد سمك؟ ايه. تعال لك وين البحيرة المكنة والحقني يا ابراهيم. ايه صحيح، مشان هالحمير بيبي الي وبابا إله. عجبتها الاسماء. الحقني الحقني يلا. لا نحن على الطريق رفضناهم لأن الطويل هداك الحقني في ال spawner. بحيرة كتير بنلاقي فيها، مع انه تبعي مطورة، بس ما رح اقول له انه هي مطورة، مع انه هو سمعاني يعني هلا انه عم نحكي نحن على على شو اسمه، والله ما بعرف شو اسمه. بنبقى بنحط لكم اياه برابط الوصف، هو الواتس. لحقني. ايه. تعال هون البحيرة، تعال في منطقة أماكن. قدامك انا. الحقني ولا لأنه أنا صار لي ساعة مخوفة. يلا صيد السمك. خليني بعيد شو عنه. شو شو ما جاي. إيه، ما صدق، هاي من حظي. صحيح لتصير السمك بدك لا تنزل سنارة لتحت. في شغلة طلعت لي أنا سمكة سلمون. أنا طلعت لي سمكة عادية. أنا كأنه اليوم حظي زفت معه. طلعت لي هاي شكلها مثل الشمسة. أنا طلع لي سمكة عادية، وطلع لي سمكة عادية كمان تانية، طلع لي سمكة عادية كمان. ما سمكة عادية. أنا أنا ما ضل في طلع لي منطقتي. سمكة سلمون. أنا ما ضل. تعال حدي. شو هاي مثل الشمس؟ إذا أكلتها شو بتصير؟ اصحى، إذا أكلتها بتتسمم. طبعا أنا عم وهي اجت السمكة. والله لقيت سنارة، طلعت لي سنارة. مطورة؟ لا عادية، بس اسمع حظك ولا حظي يا أنا. طبعا تبع المطورة، أم عندي حظ أكثر منه، تجيني أشياء غير يعني أكثر وأحسن. غش، هاي لا، مو غش. هاي اسمه غش يا شباب. قولنا بالتعليقات، ما حدا عم يعلق تعليق ببلاش والله. التعليق ببلاش ولا بدنا ندفعك؟ diamond. يلا بندفع ال diamond. يا حرام على القطع. أنا كله عم يطلع لي سمك سالمون وسمك عادي. أنا كله عم يطلع لي هاي اللي بتسمم. مليحة على فكرة هاي، لا تفكر إنه مو مليح. أنا كله عم يطلع لي سمك. نحن اليوم رح نتعشى سمك. حساب إبراهيم 3 diamond. شوف كله سمك سالمون، سمك عادي. وي طلع لي meme tag، طلع لي meme tag. بده يعطيني إياها هلا. بدك تشتريها بتدفع 5 diamond. ايه قبلان. يلا لا مو بتسرق من مخزني. مو سارق من مخزنك. جمع 5 diamond. معي 5 diamond. سرقان يا سراق. مو سراق. انت وين رحت؟ ايه انا. انا ما شايفة. لانك اعمى. أنا بالصيد. احسن منك، ما حدا بيحسن يحسن بالصيد، انا احسن. ما شاء الله. صحيح رح نوقف الفيديو. شو بدك تسوي؟ ما عاد بدي اسوي شيء، انا خلصت. نختم؟ ايه بنختم. طبعا الفيديو الجاي يا شباب رح يكون عن يعني انه بالبيت والبناء تبع البيت، ونكفي تأسيس البيت واغراضه. طبعا هلا نحن رايحين على البيت. تعال تعال نرجع البيت. ايه، وطلعت لي اشياء يعني مليحة. المهم الحلقة الجاية كمان رح تكون عن تأسيس البيت، ويعني تسويته وتظبيطه. لا كان بس البناء اليوم طبعا. يعني ساعدني. شو أساعدك؟ مش الحال. طبعا ولهون بكون وصلنا لنهاية. أنا بدي أختم. لا طيب اختم يلا. هون نهاية الفيديو أعزائي المشاهدين، لا تنسوا ال like وال subscribe والاشتراك. كان معكم إبراهيم. ولا تنسى وقناة إبراهيم رح تلاقوها بالوصف كمان. وقناة مستر سلاش في الوصف كمان. لا تنسوا ال like يا شباب، انزلوا على القناة تبعته واشتركوا بقناته. كان معكم إبراهيم من قناة إبراهيم Game Over. مستر سلاش، مع السلامة. سلامة.